إلهي إن من انتاج بك لمستنير وإن من اعتصم بك لمستجير وقد لذت بك يا إلهي فلا تخيب ذني من رحمتك ولا تعجبني عن رافتك. إلهي أقمني في أهل ولايتك مقام من رجى الزيادة من محبتك. إلهي وألهمني والآن بذكرك إلى ذكرك وهمتي في روح جاه أسمائك ومهل قدسك. إلهي بك عليك إلا علقتني بمهل طاعتك والمثوى الصالح من مرضاتك فإني لا أقدر لنفسي دفاع ولا أملك لها نفاع. إلهي أنا عبدك الضعيف المذنب ومملوكك المنيب فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك وجبه سبه أن عفوك. إلهي هب لي كمال للقطاع إليك وأنر أبصار قلوبنا بضياء نظر إليك حتى تخرج أبصار القلوب وجب النور فتصل إلى معدن العظمة فتسير أرواحنا معلقة بعز قدسك. إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك ولا غبته فسعد لجلالك فناجيته سرا وعمل لك جهرا. إلهي لم أسلط على حسن ظني قنوت الأياس ولن قطع رجائي من جميل كرمك. إلهي إن كانت الخطايا قد أسقطتني لديك فاسبغ عني بوزن توكلي عليك. إلهي أمتني الذنوب من مكارم لطفك فقد نبأني اليقين إلى كرم أطفك. إلهي إن نامتني الغفلة عن الاستعداد للقائك فقد نبهتني المعرفة بكرم آلائك. إلهي إن دعاني إلى النار عظيم عقابك فقد دعاني إلى الجنة جزيل ثوابك. إلهي فلك أسأل وإليك أبتهل وأرغب وأسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تجعلني ممن يديم ذكرك ولا ينقض عهدك ولا يغفل عن شكرك ولا يستخف بأمرك. إلهي
دارایی بلغنی به نور عزك لبیک فاکون لك عارفا و عن سواک منعرفا و منك خائفا مراقبا یا ذا الجلال والإكرام یا ذا الجلال یا ذا الجلال یا ذا الجلال والإكرام